Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Biad Mustafa. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir l'exercice très important. Dans l'analytique du produit scalaire. Voilà une leçon qui se trouve, voilà, ou bien qui existe dans le programme de première année bac sciences maths et sciences expérimentales. فوالا دونك غادي نحاولوا نديروا الكوريكسيون ديال واحد ليكزارسيس اللي تيتحط بحالو في لي دوفوار دونك لي كيسيون كلهم اللي كاينه تيتحطوا في لي دوفوار فوالا دونك نقرا عليكم ليكزارسيس اون كونسيدير عندنا لا droite دلتا ليكواسيون كارتيزيان ديالو هي 2x3y plus 5 لا droite دي ليكواسيون ديالو كاركتيرستيك هي على هذا الشكل هنا الكويفيسيون ديال x هو 2 moins 3 avec m c'est un paramètre moins 5y plus 11 tel que voilà m est un paramètre réel. Déterminer l'équation cartésienne de delta 1 perpendiculaire à delta et passons par voilà. حنا تنعرفوا l'équation cartésienne راه تتكتب على هاد لا فورم ax plus by plus c. ديما اي ضروات l'équation cartésienne ديالو تتكتب على هاد الشكل. داكوغ très bien. هنا شنو طالبيني في الكيسيون 1 طالبين مني نلقى ليكواسيون كارتيزيان ديال دلتا 1 بيربونديكولار ا دلتا مزيان الا كان دلتا 1 بيربونديكولار ا دلتا الوغ دلتا حتى نعرفوا ليكواسيون ديالو دونك يمكن لي نخرج واحد الفيكتور نورمال اتون فوالا دلتا 1 بيربونديكولار ا دلتا دونك شوف معايا ها دلتا مثلا هو هذا ودلتا 1 هو هذا فوالا دونك سي بون دونك دابا شنو غادي نجي نكتب هنايا عندنا دو دروات بيربونديكولير انا ملي تنبغي نلقى ليكواسيون كارتيزيان يكفي خاصني غير جوج المعلومات ونجاوب بسرعه اما تكون عندي فيكتور نورمال ولا فيكتور ديريكتور وحده فيها جوج الا كانت عندي زائد واحد البوين يكون تيدوز منا هاد لا دروات اللي حنا باغيين نحددو ليه ليكواسيون الا كنا عارفين لي كوردوني ديال ديك البوين صافي راه سي فيني نقدروا نجاوبوا نلقاو ليكواسيون كارتيزيان تو سويت دونك بالنسبه للفيكتور نورمال ولا فيكتور ديريكتور غير وحده فيهم نلقاوها انا ملي تيكون عندي تيقول لي دلتا بيربونديكولار دلتا 1 حنا باغيين ليكواسيون كارتيزيان ديال دلتا 1 داكوغ الفيكتور ديريكتور ديال دلتا الفيكتور ديريكتور ديال دلتا راه تكون بطبيعه الحال اما سور دلتا ولا تكون المهم باراليل تكون بيربونديكولير مع دلتا 1 داكوغ دونك شنو نجي نكتب هنايا اون دلتا ليكواسيون كارتيزيان ديالها شناهي 2x plus 3y plus 5 égale 0 donc u كيفاش الا كانت عندنا ايكواسيون كارتيزيان كيفاش نقدروا نلقاو نخرجوا منها واحد الفيكتور ديريكتور حنا كنعرفوا لا دغوات راه ما عندوش غير فيكتور ديريكتور عنده بزاف ولكن الا كنا عارفين ليكواسيون كارتيزيان ديال هذاك لا دغوات لانه شنو بعدا فيكتور ديريكتور فيكتور ديريكتور تيكون عندنا دغوات راه اي فيكتور متوازيه مع هذاك لا دغوات راه تسمى فيكتور ديريكتور كاين بزاف على هنا وكاين لي سور لا دغوات دونك اون انفينيتي ديال لي فيكتور ديريكتور ملي تتكون عندنا ليكواسيون كارتيزيان يمكن لينا بعدا نخرجوا واحد الفيكتور ديريكتور غير من ليكواسيون كيفاش كندير هنا موان بي ا بي تنقصد بها هادي و ا هي دونك موان بي تكون عندنا موان 3 ا راه هو الكويفيسيون ديال x 2 دونك هاد u شناهي est un vecteur ولا un vecteur donc u est un voilà pardon est un vecteur directeur de quoi directeur de la droite bien sûr delta et puisque delta شنو تنعرف ليه انه perpendiculaire مع delta et puisque delta perpendiculaire à delta 1 donc اي فيكتور ديريكتور لدلتا غادي تكون نورمال ا دلتا 1 ملي تنقول نورمال يعني عمودي على دلتا 1 alors puisque delta alors هاد u اللي هي ديريكتور هاد فيكتور اي اللي هي est un vecteur directeur delta غادي تكون مع دلتا 1 sachant que delta 1 est perpendiculaire à غادي تكون vecteur normal alors u est un vecteur normal
A delta ou bien A delta 1. Donc il est كنت عارف ان U les coordonnées ديال moins 3 2 vecteur normal à delta 1, d'où l'équation de delta 1 s'écrit كيفاش غادي تفاد الحال s'écrit sous la forme de point غادي تكتب لها كنشد هاد موان 3 كنضربها في x غتولي موان 3x بلس هاد 2 تنضربها في y بلس واحد c ايكال 0. داكوغ ديما الا كنا وهادي قاعده تنعرفوها الا كانت عندنا واحد لا دغوات وتنعرف انه عنده واحد الفيكتور نورمال كناخذ هذيك لي كوردوني ديال لي فيكتور نورمال تنضربهم في x و y. لابسيس كنضربو في x ولوردوني تنضربو في y بلس c بقى ليا غير c. الا حددت c راه صافي حددت ليكواسيون كارتيزيان. اي اون سي باش تنحدوها نقلبو على شي بوين كاينه في هاد لا دروات اللي حنا بغينا نحدو ليكواسيون كارتيزيان ديالها. يا اون كا لي كوردوني ديالها موان 4 appartient à delta 1. داكوغ دو غادي نشدو لي كوردوني ديالها ونجيو نعوضوهم هنايا اش غتولي عندي دو moins 3 fois moins 1 et x تنعوضها بلا 6 moins 1 و y تنعوضها بلا l'ordonnée y plus 2 fois 4 plus c égale 0. شتولي عندي هنايا 3 plus 8 plus c égale 0. ça veut dire si شنو غتساوي à la fin 3 plus 8 c'est 11 جا الاخرى تولي moins 11. donc l'équation cartésien de delta كتكتب هادشي دو دلتا 1 اي شناهي غادي نمشي لهادي غنكتبها وفي بلاصه سي غادي ندير موان 11. دونك شنو نقول اي موان 3 x بلس 2 y بلس موان 11 سي موان 11 ايكال 0. داكوغ تنخليها كوم سا. الا ما بغيت تحيدو هاد السين موان من هنا تقدروا تضربوا هادشي كامل في موان 1 تولي 3 x موان 2 y بلس 11 ايكال 0. هي صحاح لانه لا دروات راه ما عندوش غير ايكواسيون وحده عنده اون انفينيتي. خذ كاع هاد ليكواسيون ضربها انت في شي عدد مثلا 2 تولي هنا موان 6 بلس 4 y موان 22 ايكال 0 حتى هي ايكواسيون كارتيزيان ديال لا دروت. ولكن حنا اون فوا وصلنا هنا صافي تنوقف هنايا ما نبقاش فوالا ناخذ غير هادي. داكوغ غادي نمشي للكيسيون 2. déterminer la valeur de m tel que d perpendiculaire à delta. فوالا هنا نخدم بهذا الشرط هذا ملي تيكون دي بيربونديكولار دلتا عندنا قاعده الفيكتور نورمال ديال دي سكالير فيكتور نورمال ديال دلتا كتساوي 0. هذه قاعده. دونك خاصنا نقلب على شي فيكتور نورمال ديال دي وفيكتور نورمال ديال دونك كتب بعدا لي زيكواسيون ديالهم. انا دلتا شنو تتساوي 2x plus 3y plus 5 égale 0 et d deuxième moins 3x moins 5y plus 11 égale 0. on a نسمي فيكتور اللي هو n1 اللي هي 2 3 et vecteur normal à delta ياك voilà et n2 سميها n2 لي كوردوني ديال لابسيس هو هاد الكوفيسيون اللي مضروب في x ولوردون هو هاد الكوفيسيون اللي مضروب في y يعني 2m moins 3 point virgule moins 5 هادي مالا et vecteur normal à d. alors هنايا ملي وضحنا هادشي شنو نجي نكتب نطالق من الشرط اللي عاطيني شنو نقول دي perpendiculaire à delta c'est équivalent bien signifie que quoi انه n1 scalaire n2 égale à vecteur nul. et d'ailleurs هاد الطريقه كنستعملوها حتى ملي تيقول لي في شي كيسيون مونطري مثلا دي perpendiculaire à delta كنمشي نقلب على الفيكتور نورمال ديال دي والفيكتور نورمال دلتا وخصني نلقى البرودوي سكالار ديالهم كيساوي 0. داكوغ انا كنذكركم بهاد لي تكنيك. دونك درت دي perpendiculaire دلتا صافي دير ان الفيكتور نورمال ديال هذا فوا الفيكتور نورمال ديالك يساوي 0
et après هنا كندير تنحدد البرودوي سكالير. برودوي سكالير مادام عندي لي كوردوني ديال ان 1 و ان 2 هما فينما لي كوردوني ان 1 لي كوردوني. دونك كنشد هاد لابسيس كنضرب في هاد لابسيس بلوس هاد لوردوني في هاد لوردوني. دونك كنجي نكتب ايكيفالون 2 غادي نضربها في 2 ام موان 3 داكوغ بلوس هاد 3 فوا موان 5 3 فوا موان 5 وندير ايكال 0 صافي. نكمل الحل ديال هاد غادي نحاول نكملو هنايا. Voilà, donc c'est équivalent que 2 fois 2m c'est 4m, 2 fois moins 3 c'est moins 6, moins 15 égale 0. Donc 4 équivalent, 4m, moins 6, moins. Donc c'est. On va 6 plus 15, équivalent que 4m égale 21, équivalent que m égale 21 sur 4. Et voilà, donc on a la valeur de m. D'accord? 12, question 2. Question, ou bien question 3. Détermine la valeur de m telle que d parallèle à delta. C'est bon. هنا شنو غنجي ندير؟ ملي تتكون دي باراليل دلتا عندنا واحد اون غولاسيون بين هاد الريزولتا مع لو ديتيرمينون. كيفاش؟ هنا ملي تكون دي باراليل دلتا يسوفي انا نمشي نقلب على الفيكتور ديريكتور ديال دي وفيكتور ديريكتور ديال دلتا وخصني نلقى الديتيرمينون ديالو كتساوي 0. الديتيرمينون ديالو ايكال 0. داكور؟ او بيان كاينه طريقه وكاينه حتى طريقه اخرى نمشي نقلب على الفيكتور نورمال وخصني نلقى الديتيرمينون ديالو كتساوي 0. دونك هنا بالنسبه للباراليزم عندنا الاختيار، اما ناخذ فيكتور نورمال ديال هادي والفيكتور نورمال ديال هادي وندير لهم ديتيرمينون وندير ايكال 0 ونكمل حتى نلقى شي ايكواسيون كوم سا ونجاوب، اولا نخدم بلي فيكتور ديريكت. دونك بجوجهم صحاح، سوا خدم بلي فيكتور ديريكتور ولا الفيكتور نورمال. انا نخدم بالفيكتور نورمال. شنو غنمشي نكتب؟ ديجا لي فيكتور نورمال حددتهم في الكيسيون 2. دونك كنجي نكتب اون فوالا نعاود نذكر بها n1 اللي هي 2 3 اي فيكتور نورمال ا دلتا اي n2 نتوما هاد فيكتور نورمال تكتبوها اون ديتاي، يعني ما تكتبوهاش هكا مختصره. n2 اللي هي لي كوردوني ديالها شنو هما 2m moins 3 point virgule moins 5 et aussi vecteur normal a d. دونك هذاك الشيء اللي كنا كتبناه في الكيسيون 2 عاود كتبتو، يعني مشيت قلبت الفيكتور نورمال ديال دي وفيكتور نورمال ديال دلتا. دونك ملي تنقول دي باراليل ا دلتا شنو تيعني هذا؟ سا ايكيفالون دو دير كوا كو ديتيرمينون ديال n1 و n2 شنو تيساوي؟ كيساوي 0. هذه قاعده نكون حافظها ونطبقها. فوالا سا ايكيفالون دو دير كوا ديتيرمينون كيفاش تنحسبوها؟ كنشدو لي كوردوني ديال n1 نكتبوهم هنايا، ها هي 2 3 و لي كوردوني n2 نكتبوهم في هاد الكولون 2m moins 3 moins 5 2m moins 3 moins 5 égale 0. Équivalent 2 fois moins 5 c'est moins 10 moins و 3 fois هادشي اللي عندنا هنايا، يعني ولا باردون عندنا 2 fois moins 5 c'est moins 10 moins ديال لا ديفيرونس، يعني نضرب هادي في هادي moins وهادي في هادي اي 3 fois هادشي نقدر نكتبها كوم سا. جو ريبيت 2 fois moins 5 c'est moins 10 moins كنضرب 3 في هادشي اللي عندنا هنايا 3 fois 2m moins 3 égale 0. صافي تنحل هاد ليكواسيون ملي تنلقى لا فالور دو m راني جاوبت. D'accord? Moins 10, moins 3 fois 2m c'est moins 6m, moins 3 fois moins 3 c'est plus 9 égale 0. غتولي عندي moins 6m, moins 1 égale 0. à la fin غادي نلقاو إلا حولنا moins 1 جهة الأخرى نلقاو m égale moins 1 sur 6. Et on y joue à la question. Chers élèves, j'espère que la vidéo يكون عجبكم. Il est très important. Les questions تيتحطوا في الدوفوار على اساس ان شاء الله في هاد لا سومين غادي نكمل لكم كاع لي زيكزارسيس اللي هما امبورطون في هاد الدرس واللي تيكونوا في لي كونترول، ونتمنى لكم بون شانس في لي دوفوار ديالكم. Merci infiniment et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.